السلام عليكم، حيا الله الأحباب الكرام، والله تعالى تكونوا بخير وعلى خير ومزيانة. واحد المعلومة خفيفة، هاد السيد هذا كان واحد الكلام من اللور ما عرفوش مناش، ملي غنحلو carter غادي نلقاو المفاجأة اللي هو قفلت السلسلة تحل وضربت ليه carter من اللور من القدام. هادو المشاكل كلها ديال قفلت السلسلة، ولكن كما تلاحظوا الآن حنا غادي نحاولوا نديروا ليه واحد الخدمة فنانية. فينا ما نحيدو قفل ونركب قفل نردو ليه مسائل أخرى، ولكن السيد ما يبقاش البال ديالو مطمئن. غنديرو خدمة فنانية إن شاء الله تعالى، بقاو معنا غادي تلاحظوا الطريقة كيفاش. هنا حيدنا السلسلة، غادي نحلو الرويضة لقدام، نزيدو لقدام لأقصى حد ما يمكن. هنا تنحلو الرويضة لقدام. نزيدوها لقدام. هنا هي زادت قدام. هنا غادي نضطرو نديرو الطريقة ديال الزباط النظر ديالكم. طرق لا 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 المعلم لا، أرى لي لا راشا معلم، خدمة تكون فنانية. ها راش كما تلاحظوا غادي نعبرو بما زيدنا الروضة لقدام، قفل من الكناه. الطريقة هادي خدمة فنانية. المهم ما تنساوش تصليو على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وبارطاجيو الفيديو باش تعمل الفائدة إن شاء الله تعالى، باش تكون معلومة من الإيجاب ديالكم إن شاء الله تعالى. وما تنساوش تدعمونا باش نحاولوا ما أمكن نزيدو نطورو راسنا باش ندير لكم محتوى يكون زوين إن شاء الله تعالى. هنا باقا ما خرجش هذيك الكوبي واحد شوية، غنحاول نعاود نخرجو واحد شوي بحال هكا. ها هي بعدا تلاحظوا بقى الكوبي كما هو ديال السلسلة. هنا غادي لا راش عوجة، غادي نحاول نحل كارتيت لقدام ونخرج السلسلة عندي ونريقل بلاراش على خاطري. هنا كنوقف لاراش مزيان، هي وقفتها. غادي نحل الكارتير ديال كاشبينيو بهاد الطريقة هادي. كما تلاحظوا الآن بعد ما حلينا الكارتير غنخرجوا السلسلة عندنا وغادي نخدم على خاطري. نوقفو كوبي مزيان، من بعد تنديرو 12 بيب. انا نعاود نريقلوه ما طاحش في بلاصتها هي هذيك باش يمشي الكوبي على حقو وطريقو. انا بعد ما ريقلناه ها هو غادي كما تلاحظوا الان، داكشي طريقه يا سلام. انا باقي تنريقلو، غنعاود تاني ريفيو مزيان. وهنا بعد ما ريقلنا كما تلاحظوا الان ها هو طاح داكشي على حقو وطريقو، داكشي كما ينبغي. هنا غادي نبلاصيو ان شاء الله تعالى كما تلاحظوا. ها هي السلسلة كتكون جامعة الزيت بزاف، جامعة الزيت مع قلة الزيات كتكرفصنا حنا شوية في يدينا، ما كاينش شي باس ما كاين. على ودكم نعماس ما عندناش المشكل. حنا غنريقلو السلسلة بعد ما ركبناها، واصلا مولاها السلسلة ما كانش تيزيتها اصلا، تيزيتها مرة في شحال ناشفة شوية مع الغسيل ومع داكشي تينسى الانسان اللي تيغسل الموتور يحاول ما امكن هي السلسلة ما تكونش ناشفة وما تكونش مزيته بزاف. الا كانت زيت عاوتاني كثيرة بزاف عاوتاني تتقتلها، ولا كانت ناشفة عاوتاني نفس المشكل، يكون داكشي كما ينبغي، ما يكونش مزيته وما تكونش ناشفة. ديما المباشرة، الانسان يباشر الدراجة ديالو. هنا ريقلتي ال frein على حسب انه ملي كنزيدو الروضة قدام كيترخى ال frein. وهنا غادي ندريسيو ال carter بواحد الطريقة اللي تكون باحترافية ان شاء الله تعالى. هنا كما تلاحظوا وجنا رجعت الحالة كأي شيء كان. هنا غادي نعاودو نعوجو هاد ال pince قدام ديالها كما تلاحظوا الآن. كما تلاحظوا هنا غادي نباصيو الكارتيرات وغادي نفينو هذاك الشيء وغادي نوريكم النتيجة في الاخر كي غادي تكون ان شاء الله تعالى. ممكن ما قلت لكم ما تنساوش تكثروا الصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم باش ننالوا الاجر اجران ان شاء الله تعالى. والله تعالى يكون الايجاب ديالكم. المهم ما تنساوش دعمونا ديروا j'aime وديروا شي commentaire كون زوين وفعلوا الجرس باش يبقى يوصلكم الجديد. بارطاجوا مع الحباب ديالكم الاخوان ديالكم اللي عنده اللي مهتم. احسن طريقه اللي عنده كيبقى ديما كيتخوف من قفل السلسلة، هذه الطريقة الاحسن. بعد ما باصينا المهم غادي دير lavage، حاول دي موتور يوصلو في lavage. غادي نباصيو في سبيا. وهنا غادي نمسحو هاد المسيحه ونزيدو ال carter، غادي نزيدو السلسلة. لاحظوا الان طلع شوية الزيت. وهنا غنضربو واحد المسيحه كما تلاحظوا الان بلاصتنا فين خدمنا. الله تعالى تكون النتيجة ديالكم. هنا غندير لكم marche، تلاحظوا النتيجة. نديرو marche. الله تعالى يكون عند حسن الظن ديالكم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى.